واحدة من الدول العظمى اللي غيرت شكل حياتنا على الأرض. سجل فيها براكين ومرت بالعديد من الحروب، لكن سجل فيها أعلى مستويات معيشة البشر على مستوى العالم. نغير مكاننا يعني ولا؟ تبيها حكايات وتراث موجود، تبيها تكنولوجيا ومستقبل، راح تلقاها عند وجهك. برنامج مدن هالمرة في اليابان. من بلاد الشمس المشرقة، مثل ما هو معنى اسمها، اليابان ثالث أكبر اقتصاد في العالم. إمبراطورية، لكن رئيسها ما يتمتع حقيقة بسلطة سياسية، لكن سلطتها على الشعب مقدسة ولها مليون اعتبار. قدمت اليابان للعالم 19 مبدع حاصل على جائزة نوبل وآلاف الاختراعات والابتكارات. لما تزورها كأنك قاعد تمشي في قصة من المستقبل. هالقصة راح نبلشها من خارج العاصمة، وراح نرجع بعدين حق عندنا. اللي خلاها دولة عظمى وصاحبة سلطة اقتصادية اهتمامها بتاريخها والمحافظة على العادات والتقاليد، مثل ما راح تشوفون هني. من أقدم المدن اليابانية وأكثرها زيارة، هذا المكان كان عاصمة للبلاط الإمبراطوري لمدة 1000 سنة، يسمونها عاصمة السلام. احنا موجودين في كيوتو. هني بلشت أقدم المهارات الحرفية، صناعة الحرير، الخزف والمنقوشات. ظلت مدة طويلة عاصمة دينية لديانة الشنتو، وهي من الديانات الأكثر انتشاراً في اليابان. بهالمدينة في أكثر من 2000 ضريح ومعبد. من حالات المكان تراثياً، منظمة اليونسكو ضمت 17 لوكيشن على قائمة التراث العالمي، فيها 20% من الكنوز اللي موجودة في اليابان. ما يصير تعتب باب اليابان وما تجيب طاري ساموراي، مع أن نسبتهم لما بلشوا ما كانت تتجاوز 10%، لكن بصمتهم واضحة في معالم الدولة. عروض حية في كل مكان، مدارس تعليم وقصص أطفال ومراسم زواج على طريقتهم. اعتزاز خيالي بهذه الثقافة يغرسونها من الصغر بالمواطن الياباني. لا يصيروا حق بعض الحين. تغيرت الموسيقى معناته كلامي صح. هذا المكان ثيم بارك يشرح لك تاريخ الساموراي، وتعيش بزيارتك جزء من حياتهم وتجرب إذا تبي. وانت بالقرية راح تشوف الناس اللابسين لبس الساموراي يتمشون بين الناس ويتفاعلون وياهم. هذا المكان غير انه هو ثيم بارك، تقدر تيجي هني تزور وتصور وتلعب بعض الالعاب، يستخدمونه لتصوير بعض المسلسلات والافلام اليابانيه. اخر شيء صوروه الكوميك المعروف الياباني اللي اسمه جينتاما، حولوه الى موفي، وهذه صوره من الموفي وهم مصورينه هني. لما تكون طاق الطريق وواصل آخر الدنيا لمكان سمعت عن تاريخه من وانت صغير، تقرأ القصص وتتابع أفلام عنه، غلطان إذا ما سويت نفسي وخذيت هالفرصة. الموضوع كله ترى علشان احط الباروكه، هذا كله ب 6000 ين، تاجره ساعه تفتر فيه تستانس وترده. خليك من لبس محاربين الساموراي. الساموراي مصطلح اطلق على المحاربين اللي كانوا يسهرون على امن الناس، وهي سلسله وراثيه من المحاربين تمتد ابا عن جد. اليوم هي ثقافه، تاريخ، وفي وايد مدارس يعلمون موضوع الساموراي وطريقه حرب الساموراي. اوه ها، احنا موجودين في واحد من اقدم المعابد الموجوده في منطقه كيوتو، اسمه كيوميزو ديرا. هذا المكان تم بناءه في اواخر القرن الثامن. هذا مكان سياحي اكثر ما هو معبد، يجون الناس اللي لابسين اللبس التراثي يلتقطون الصور ويمشون، بالاضافه ان يجتمعون هني قبل غروب الشمس، لان المكان يطل على منحدر تقدر تشوف منطقه كيوتو من فوق. هالسؤال
وايد طرى على بالي لما زرت اليابان وبعض الدول الأخرى. لما تزور دول آسيوية وتشوف معابدهم تلقاهم صابغينها بهذا اللون. عندهم اعتقادين، الأول أن هذا اللون يطرد الأرواح الشريرة، أما الاعتقاد الثاني وهو الأصدق والحياتي أكثر، أن هذا اللون أو هذه المادة اللي هي الزئبق ما تخلي الخشب يتآكل وتدش له حشرات، ويحافظ على المبنى مثل ما هو بانينه. على خطتنا صار وقت الداون تاون. هي ثالث أكثر وأكبر مدينة شهرة في اليابان. أصلها يرجع إلى 300 سنة قبل الميلاد. في القرن ال 18 صارت مركز تجاري مهم، لكن تدمرت في وقت الحرب العالمية الثانية، ردوا بنوها التجار وصار فيها كأس العالم 2002. احنا موجودين في أوساكا. من كثر قنواتها المائية والجسور اللي فيها والحدائق، البعض يطلق عليها بندقية اليابان. صاج اللي أطلق على هالدولة كوكب اليابان الشقيق. كل مدينة دولة بحد ذاتها. هي ثاني أكبر مدينة سكنية، مشهورة بالمتاحف والأسواق والحدائق، والليل عندهم حياة ثانية. تعتبر أوساكا معقل للفن والثقافة. عندهم من أشهر الشغلات هني مسرح العرايس والدمى. واحدة من الأسباب لزيارتنا أوساكا هذا الفندق، والسبب الثاني صار وقت النوم الحين. تونا واصلين إلى كابسول أوتيل، هذا المكان المشهور في مدينة أوساكا. في 230 كبسولة أو غرفة على شكل كبسولة. ندش داخل أوريكم شنو اللوية اللي صايرة عن هذا المكان وشلون مصمم. لأن دشينا داخل راح أبلش أساسركم. لازم نشتغل بهدوء لأن الناس نايمين. تخرج وتجيك برا وتلبس لبس الخاص بالفندق. وصلت غرفتي أو لقيت فراشي بالأصح، بس شوف إيش كثر سعيد بالوضع. هذه هي غرفتي، مثل ما تشوفون فيها تلفزيون، ريموتك وياك، في شحن هني، تقدر تدق على الريسبشن 24 ساعة، بالإضافة إلى ما عندهم واي فاي، تخزن أغراضك هني، في أماكن تخزين الهدوم برا، في حمامات وأنت بكرامة برا. حلو بالمكان إنه تقدر تريح فيه وأنت يعني مسافر سفرة سريعة، ما تقعد أكثر من يوم، لأن المكان مثل ما تشوفونه أمشكنا. كل مكان حواليك ناس نايمة، في أماكن مخصصة أو أدوار مخصصة للنساء، وفي للرجال مثل ما أنتم شايفين. الحين صار وقت النوم، فشنو؟ تصبحوا على خير. بعد نومة مريحة وفزة من صباح الله خير، حاجزين على متن تجربة جديدة، واحد من أكثر القطارات تطوراً على مستوى العالم. محطة القطار بروحها قصة ثانية. ضروري لما تيجي هني تيجي مبكر علشان تستمتع بالمكان قبل ما تركب القطار. في نهاية الخمسينيات اكتشفت اليابان انها يمكن تطيح بمشكلة بعد سنوات، وهي اكتظاظ السكة الحديدية، فسووا ابتكروا القطار الطلقة أو البوليت ترين اللي تشوفونه وراي. هذا ياخذك من أوساكا إلى طوكيو ب3 ساعات، وقيمة التذكرة رايح بس 36 دينار، وهذه تجربتنا الجديدة. أهم شيء أنبهكم عليه لما تقص التكت حطها بجيبك ولا تضيع، لأنك راح تحتاجها أول ما توصل هناك علشان تطلع من المحطة. لأن ضاعت تذكرتي وبغيت أبات بالمحطة ذاك اليوم، لأني بيني وبينكم ما كنت أبي أدفع تذكرة جديدة. هذا دربنا للعاصمة طوكيو، وهي موضوع حلقتنا الجاية. اللي بتشوفه بالدرب يخليك تسترخص انك تقص تذكرة رايح راد، بس علشان تشوف المطل والتضاريس اللي تريح العين. عموما اسمعني زين، لما تسافر تتحرك وايد، تركب قطار، تاكسي، سيارة، طيارة، فأنت دائما معرض انك تضيع أغراضك. شركة زين جابت سمارت سولوشن ممتاز حق الناس اللي تتنقل وايد، واللي اسمه تايل. هذا الشيء اللي أنا معلقه على جنطتي، هذا تحطه في جنطتك، تحطه داخل البوك مثل ما أنا مسوي، وبعدين تشبكه عن طريق الابليكيشن مالهم اللي يعطيك وين مكان
اغراضك اذا لا قدر الله ضاعت، تطلع صوت اذا انت قريب منها وما تدري وينها، او انك تقدر تشوف لاست سين حسب اللوكيشن وحسب الجي بي اس. هذا الجهاز يشتغل لمده سنه كامله بدون ما تشحنه بدون اي شيء، تحطه اي مكان تبيه، في منه احجام، وتقيك من انك انت تحط اغراضك ما تدري وينها وبعدين تعلي اغراض ثانيه. نصيحتي اخذ تايم. بمناسبة وجودنا في اليابان، واحد من الحسابات المهمة صارت والفعالة في تويتر حساب اليابان بالعربي، مبادرة للتوعية باليابان وتتكلم وترد على الناس اللي تكتب معلومات مغلوطة. الموضوع ان احنا وصلنا من المبنى اللي موجود فيه مكتبهم، ما عندهم خبر مسبق، راح ندرعم. احنا عند ريسبشن حاليا. معظم الدول المتطورة السياحية أو اللي تبي تجاري التطور اللي قاعد يصير حوالينا سوت حسابات في مواقع التواصل الاجتماعي للتواصل مع العالم رسمياً بمختلف اللغات. اللي تميز بينهم حساب اليابان بالعربي، اللي بجانب المعلومات العجيبة اللي يحطها يتفاعل مع الناس والمتابعين بطريقة عفوية. إذا كنتوا تتابعون حساب أو أكاونت اليابان في العربي وكتبتوا معلومة غلط وردوا عليكم وهو السبب، هو يعدل معلوماتكم. هالحسابات اللي تمثل دول عبارة عن منظومة عندها خطة ومتابعة وتنسيق، علشان كذي تنجح وخلتنا نبي نشوف مكانهم وخلف الكواليس.